سيادنا صباح الخير عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نمشي ناخد دي تروك بوغ البيوفي. هاد المغازان صراحه انا كناخد من عنده دائما. غادي نوريه لكم، غنخليكم لادريس والكونتاكت ديالو في لو ديسكريبتيف. اذا ان شاء الله نتوكلوا على بركه الله. خليكم معايا. اليوم صباح الجو مشمس. انا قلت نمشي في الصباح باش نلقى الطريق خاويه. ديجا دابا مع الحجر الصحي كنبقاو دي باغاج طوالين بزاف. دونك قلت نمشي يوم بكري. هو كيفتح مع 10 الصباح، دونك دابا 9 ابان مع لي زاغي ولي باغاج. هي هذيك غادي نوصل في الوقت. بغيت نلقى المغازان خاوي باش ناخد دي فوتو وندير دي فيديو باش تشوفوا كاع لي ديتاي. صراحه عنده دي اكسسوار زوينين اي دي زوتيل تري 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 افيكاس و اوبيراسيونيل بور البريباراسيون ديال البوفي. يلا توكلوا على الله. حنايا وصلنا، ها هو المغازان. نمشيو نشوفو شنو كاين عنده، شكون جديد. ماشي مشكل. ابخي ندير. ما حليتيش نتايا في داك الوقيته الامتحان؟ السيد قال لي ان المغازان با بيان رونجي. كان عنده طلب كبير في هذا رمضان وسورتو مع الكونفينمون، مي سي با غراف، ناخذو حنايا ليسونسييل. الوغ كيف كتشوفوا هنايا هذا الغيون ديال لانيفرسير، فيه ليسونسييل كامل. عنده ديكوراسيون زوينين وعنده حتى دي تروك اللي ما كاينينش عندنا، ما باينينش، مي عنده ان ستوك. هنايا الشوكولا، هاد الصراحه هاد الشوكولا انا كنخدم عنده دائما، تري بون كاليتي. هادو لي مول اللي جيت انا اصلا على قبلهم. عنده بزاف ديال الاشكال وجميع الاحجام، فغتلقاو داكشي اللي بغيتو. هادو دي تروك بور لا ديكوراسيون ديال بوب كيك، ماغنوم، كاب كيك. هنايا لي زوتي اللي كنحتاجو في لا بريباراسيون اوسي ديال لو بوفي. هادو هما كود كور ديال بوب كيك، كيعجبوني انا بزاف، فيهم بزاف ديال لي كولور كيف سون. دونك هنايا كاع داك لي زوتي الصغار اللي فريمون اللي كنحتاجو في لا باتيسري راه كاينين عنده، واثمنه مناسبه بزاف. هنا هنا حتى هو دو سيليكون، عنده اوسي سيليكون ديال لي شوكولا. دونك تقداو من عنده كل شيء شوكولا ولي سيليكون. هنايا كل شيء ديال نسكوي، كونفليكس. هنا لي صوص، اي صوص بغيتيها كتلقايها عنده. فريمون كاليتي، ما تخافوش من لا دات. فريمون انا كاين كلشي عنده بلي دات بيغومسون ديالو. فالصحه مهمه طبعا، ماشي كنقلبوا على الثمن الرخيص، مي الصحه هي اهم حاجه. دونك كما كتشوفوا هنايا كل فن طرب. اي حاجه كنحتاجها انا في بريباراسيون ديال البوفي كنجي عنده. كلشي كيف قلت لكم لا كاليتي. دونك نعاود شديت لكم في لانيفرسير. الوغ ها هو المغازان عاوتاني من برا. فاللي عزيز عليه التبقشيش بحالي انا، ففريمون غادي يلقى دي تروك غابرين وكاينين عنده. هادو دي لتر كتحتاجو اوسي في هما صابلي. هادو الديكوراسيون اوسي ديال الصابلي فيهم دي موتيف زوينين كيعجبوني انا بزاف، واشاك فوا كنجي عنده كضروري كناخد من عنده. هادو ديال شوكولا،
بنات ما تيزيتوش تاخذوا هاد لي سيليكون ديال الشوكولا. صايبوا الشوكولا راه تكون في الدار راه غادي سهله، واصلا باش تزيدوا يبقى لكم اون مارش في البريباراسيون ديال البوفي. هادو دي كلوش ديال سلو، كاينين بزاف ديال الاشكال، مربع، مثلث، كاينين بالكويرطات، كاينين ديال اللي هما ترانسبارون، فكاينين بزاف ديال الاشكال، واي حاجه راها كاليتي. هادو لي زوسي ديال لا كويزين بغيت هما نصورلكم. هادو ديال لي ماغنوم. خلاص هادشي ديال لا كويزين ولا باتيسري. هو عاوتاني قلت لكم ديال الشوكولا، فما اسيي جربوهم ما غاديش تندموا، تربحوا شويه في البوفي. دونك هادي لي تروك ديال لا كويزين، قطاعات، بزاف ديال الحاجات. الوغ هنا عاوتاني ديال الشوكولا. هنا عاوتاني كاين واحد الغايون ديال لي مول، فهنا راه تقلبوا كاينين كاع لي طاي اللي بغيتو. هادو كنحتاجهم انا في الشاورما، كنسد بهم الشاورما، كيجيو غزالين بزاف. كنحتاجوهم في بريباراسيون ديال لي بوفي فرواد، كيجيو لذاذ، والديكور ما نعاودش لكم، زوينين بزاف. دونك انا كنوريكم هنا وهنا. الوغ دايريكت لا كويزين عنده بزاف اشكال والالوان، يعني اي وحده عندها لا كويزين غتلقى اللون اللي كتقلب ليواتي ليها لا كويزين ديالها. دونك هنا هذا ميزان، ضروري الميزان في لا كويزين. الوغ هنا عاوتاني القطاعات فريمون كاينين بزاف. كيف قلت لكم لي زيلات بقشي جديد، بقشي هنايا عرفت كاينين دي قطاعات فيهم لي موتيف زوينين بزاف بزاف. انا اشاك فوا كنجي كناخذ وكنزيد نعاود ناخذ، مي انا هادو كاينين في الاشكال بزاف، كاين ديال البلاستيك، كاين ديال الحديد. صافي دابا كملت داكشي كامل اللي كان باقي خاصني. دابا نرجع بحالي للدار. الجو ولا سخون بزاف. 33. درت بزاف ديال لي كورس، خديت ليسونسيال اللي خاصني. دابا نطلع بحالي للدار، ابخي غادي نصور لكم الديتاي اللي خديت، وحتى الاثمنه ديال كل حاجه، ونخلي لكم كاع لي زانفورماسيون. السلام عليكم متتابعين قناة بي ايفنت. اليوم غادي نوريكم المشتريات اللي خديت من باستيس بوزهر. غادي نوريكم، غادي نطاقي لكم في لاباج ستوري باش تعرفوا المكان ديالو فين كاين بالنسبه للناس ديال اللي كاينين في كازا. عنده بزاف ديال المشتريات، بزاف ديال اللوازم اللي خصهم يكونوا ضروريين في اي بيت واللي غادي تحتاجوا. بالنسبه انا خديت داكشي اللي غادي ينفعني في البيفي ديالي كالعاده، وخديت شي تقضيه للدار بطبيعه الحال حيت ما كتسخاش تخرج من تما. كلشي كتشوف راسك كلشي كتحتاجو وكلشي خاصك تاخذو. المهم حنا خدينا لي ضروريين. دابا خديت هادو السيليكون ديال ماغنوم، خديت هاد السيليكون ديال ماغنوم هذا فيه كتشوفوا بزاف بالعويدات ديالهم. خديتهم هكا فيهم هاد الزيكزاك باش يجي الديكور ديالهم زوين على العادي سامبل اللي كنشوفو دائما. هذا خديتو ب40 درهم، وهاد العويدات ب6 دراهم. كاينين بزاف ديال العويدات كيف ما كتشوفوا هنايا. وبالنسبه للبوب كورن، هاد العويدات اللي كيتحتاجوا فيهم خديت غير الدوري وخديت لارجونتي. هاد لارجونتي والدوري خديتهم كيجيو مع كلشي، حيت هما غادي تلقاو عنده كاع الالوان، الغوز، الزرق، كلشي اللي غادي تحتاجوا اي لون بغيتي كتلقاه. هادو خديتهم ب 13 درهم. البكيه راه فيها بزاف. و خديت هاد الشيء هذا شوكولا بالغوز. هاد الحبيبات هادو زوين، هاد الالوان عجبوني بزاف. كيداروا في البوب كيك وفي ماغنوم، في لي كيك، في لي كاب كيك، اي كيك كيجيو زوينين. خديت البنات
كل بواط ب5 دراهم. الخاص زوين يعني وحيد ديجا ما كديرش فيهم كل وحده مثلا كل كيك ولا بوب كيك ولا كاب كيك ولا ماكدونالد كدير فيهم غير شويه ما كديرش فيهم بزاف باش كيجي المنظر ديالو زوين. 5 دراهم كيف قلت الوحده. وبطبيعه الحال غادي نوريكم الطريقه ديال تحضير ماكنوم و لي بوب كيك سهله وسريعه ما فيهاش مجهود ويمكنك تحتفظ بهم لمده اطول. المهم هذا غادي يكون فيديو خاص ان شاء الله ديال التحضير ديال لي بوب كيك والماغنوم غادي نشارككم معكم ان شاء الله. وخديت هادو بغيت نجرب لي كاب كيك فهادو غنوريه لكم. ها هي فيها بزاف ديال هي كتشوف الغرق ديالها كتشوفوا يعني ماشي كيبانوا صغيورين ولكن غارقين من الداخل. هذه ب70 درهم راه فيها بزاف. وخديت حتى هادو بغيت نجربهم الكاليتي ديالهم زوينه خديتهم ب17 درهم. هذه قطعه زوينه خديتها ب5 درهم نقطع بها نشوف نجرب نقطع بها سلو هادشي اللي كنحتاجو في البيفي ديالنا تحتاج شويه تغيير. خديت هذا الجيب الحلواني هذا زوين بزاف وفيه بزاف ديال الاشكال اللي غادي نحتاجو فيهم الماكارو المورينغ ان شاء الله. غادي نوريكم الفيديو كيفاش غنصايبوا هادشي داير ب 18 درهم زوين بزاف. خديت هاد الحروف هادو ان شاء الله كيجيو الديكور ديالهم زوين بزاف حتى هما في لي كيك في لي غاتو كاين اللي كيبغي يكتب سميه هابي بيرثداي اي حاجه زوينين كاع هنايا كاع لي زرفه اللي كاينين هنايا كيجيو الميدار ديالهم زوينين حتى هما دايره ب20 درهم. هادي سيليكون شي فيها شكيلات زوينه ديال لي بيبي ديال الكروسه ديال البوسيت. هي وحده اخرى هنايا كاينين جوج ديال لي غوب زوين بزاف. هادو كيتزوقوا بهم سلو صابلي. هادي كذلك ديتها ليا كادو عنده اثمنه جد مناسبه الصراحه. هادي وهادي زوينه وهادي شوفوا الشكيلات اللي فيهم لي غوب فيست لي بيبي كلشي زوين. هادي 30 درهم 30 درهم الوحده. هادي باش نشوف واش 30 درهم ولا 25 درهم باش ما ننساش جو بونس 25 درهم الوحده. هادي وهادي ما بين 25 30 درهم الوحده. هادي وهادي حتى هما كيصلحوا فيهم الزواقات زوينين الصابلي كيف قلت لكم الباتاتيك في سلو كيجيو زوينين بزاف. بالنسبه هادو من المشتريات اللي غادي نحتاج ان شاء الله باش نجرب فيهم داكشي اللي بغيت ندير في البيفي ان شاء الله سواء ديال لي زانيفرسير ديال لي نيسانس ديال حنا كلشي زوينين. وضروري ما ناخذ شي تقه ديال الدار ديال السوشي باش كيصايبوا السوشي. انا مولعه جدا كيحمقني شي حاجه سميتها السوشي. تعجبني الاكلات الاسيويه بطبيعه الحال ماشي داكشي ديال الحشرات وداكشي غير السوشي ولي سوب ديالهم خطيرين. الا بغيتو ان شاء الله نديرو شي فيديو على شلنا كيفاش نديرو السوشي. هادشي غير باش نديرو كلاص حتى هو ان شاء الله نوريكم شي فيديو ساهل ماهل بمقادير بسيطه جدا ما كتحتاجش بزاف. و ميم طون الوليدات راه كيعجبهم الحال في هذا الصيف هذا كيعجبهم يتبردوا حراره نيت وما كاينش الخروج. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا شويه. غادي نطاقي لكم لاباج كيف ما قلت لكم. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد اللي كيفاش غادي نحضروا فيه ان شاء الله لي بوب كيك كاع انواع لي كيك باختصار. كنتمنى ديروا جيم كومونتير وابوني الى عجبكم المحتوى ديال الفيديو. شكرا لكم الى اللقاء.